لا، دايرين نعمل مقارنة ما بين الضرحم دقلو وأبو جهل. أبو جهل اتفقوا الكفار إنهم يقتلوا النبي صلى الله عليه وسلم. قالوا أجمعوا من كل قبيلة فارس، كل القبائل، قبائل الكفار، عشان يقتلوا النبي ودمه يتوزع على القبائل. بعد ذاك أهله ما يكونوا دارين تار يقبلوا الدية. نفس الجمعون اللسع ده من كل قبيلة، نفس الشغل بتاع الجنجويد ده. من كل قبيلة جمعوا فارس وجو بيت النبي صلى الله عليه وسلم. قالوا ينتظروه في الباب لحد يجي طالع، بعد ذاك يضربوا ضربة واحدة. أي زول يجهز بسيفه بس يضربوا ضربة واحدة، ما معروف القتل من يهتو قبيل مهم مات صلى الله عليه وسلم. فهم منتظرين في عقلية جنجبيتية الزمن ذاك تكون دي أهم منها أنباغة لسه بيقولون دي لا جنسية لا الطاغة. يعني شوف العقلية الخربة دي من زمان موجودة. قال أبو جهل نتلبوا له، نتلبوا له بالحيطة بس داري يتلي بشفشف. قال انت اللي هو بس. ابو جهل قال له ويحك، اتقول العرب انا تسورنا الحيض وهتكنا ستر بنات محمد. العرب يقولوا ان احنا نطينا بالحيط، هتكنا ستر بنات محمد يعني ما عرضين ستر. شوف، دي العروبة ودي الاخلاق ودي المبادئ ودي القيم. الضرحب لما قوم الحرب اول قرار ادى لناس وقال لهم تلقوا في البيوت وطردوا اهلنا واسكنوا. يا اخي ده بيت واحد، ابو جهل رفض يتلو بالحيطه. يا اخي تمتلي لك في الدليشيار بيت يا اخي. ها؟ لو قال لك ما هو الفرق بين ابو جهل والضرحم دقلو، قول ابو جهل احسن من الضرحم دقلو 100 مره، احسن منه في المبادئ